ازيكم؟ اتكلمنا الفزلكه اللي فاتت عن الخيانه الزوجيه، وعرفنا ان الجنس اللي واكل دماغ الرجاله مجرد جزء من المشكله. نتايه زي الجمل. الرجاله برياله بس هبل الرجاله مش هيفسر ماسوره الخيانه اللي ضاربه في وشنا دلوقتي، مش فارق فيها راجل او ست او سن او تعليم. وده بيخلينا محتاجين نوسع السكوب بتاعنا شويه ونشوف ايه اللي حصل في شكل الجواز والارتباط عشان نقدر نفهم ايه اللي حصل وبيحصل. هات كوبايه الشاي بتاعتك او فنجان قهوتك وتعالى نكمل الموضوع. عامل لي فزلوكة من بالراب فلوس شكشوكة، اجيب اوتوجن واسيب سكسوكة، عامل الدنيا كما تاكل سوكة. كيفي كده كيفي هنا واللي اقوله همشي، كيفي كده كيفي هنا زميلي موقعي ده مفيش. لو سألت الجيل اللي قبلنا ايه اللي اتغير في شكل الارتباط والجواز ووصله لكده، هيقولك اننا بقينا هبل وبقينا بنمشي ورا الحب واحنا مغميين عينينا. قلت لك ابرد سحنتك، ما تبقاش عامل زي موظفين الحكومه كده لا تجيب ظرافها. ده بدل ما يفرحوا ان حظنا بقى احسن من حظهم وبقينا نختار بقلوبنا، وعادي اننا نستنى حب حياتنا من غير ضغط من المجتمع. وبعدين ما هو على ايامهم كان في حب برضه، ولا هو حلال ليهم حرام علينا؟ مالكش دعوه مالكش دعوه. ما ده هي لا يكون الحب بتاع اليومين دول غير الحب بتاعهم. أجل يا سيدي. النحنحه والرومانسيه من ساعه ما نورتنا بدبادبها وقلوبها الحمراء وهي غيرت شكل الحب. يعني بدل ما ادخل على قلب بشويه فاكهه ولا ادخل على وليه بكيلو لحمه، ادخل لها بدبدوب. ربطته بالجنس. مش بس كده، دي خلت الجنس اعلى درجات التعبير عن الحب. البنات بتبعت نودز باسم الحب. يا وحله يا زباله يا سفله يا سفله. الرومانسيه كمان فصلتنا عن الواقع وخلت اي تفكير في مشاكل الحياه والجواز خيانه للحب. تلاقيها جايه تقول لك مودي عايز يتجوزني، تمام، حيلته ايه؟ معاه ايه يا بنتي؟ عنده قلبي. وبقى قلبنا بس اللي بيختار، وانسى بقى التكافؤ الاجتماعي والثقافي والجو القديم ده. ده بينه هيبقى مرار طافح. الرومانسيه كمان رفعت سقف توقعاتنا في البارتنر بتاعنا. تقريبا ما بقاش فيه سقف خالص، بقى مطلوب منه انه يبقى دكتور سترينج. مش بس يبقى شريك حياتك واحسن صديق ليك، لا، ده لازم يبقى فيه تكافؤ مادي بينكم، ويفهمك من غير ما تتكلم، ويساعدك في شؤون البيت، ويودي العيال التمارين والدروس، ويعمل كل ده وهو محافظ على جمرة الحب والعة بينكم. وده طبعا ما بيحصلش، لان طموحنا في اننا نبقى ناجحين وعيالنا اشطر ناس في الدنيا بيخلوا الجواز مجتمع ناشف ومقفول على نفسه، من البيت للكباريه ومن الكباريه للبيت، من غير علاقات دافية حقيقية مع اهلنا وجيراننا واصحابنا. وده خلق مساحة كبيرة للسوشيال ميديا في حياتنا. بقينا بنصبح ونمسي ونبارك ونعزي على الفيسبوك وغيرها، اللي مع كترتها ما قدرتش تعوض الدفى ده. بالعكس، دي بتشتتنا عن علاقتنا الأصلية برومانسية فيك وعلاقات سهلة ما فيهاش ريسك. بنتابع كابلز حياتهم حلوة ونعيش معاهم على الفيسبوك كمسكن للمشاكل اللي عندنا. ملناش دعوة. البحث عن الرومانسية السهلة كمان خلتنا نرجع ندور على الإكس على السوشيال ميديا، واحنا فاكرين إن هنرجع نلاقيه لسه منور بزهوته زي زمان. يعني القطر ساب الدنيا كلها وداس على البارتنر بتاعك انت بس. اتلهي. طبعا ده غير الاستهبال اللي بنعمله طول الوقت مع بعض الفريندز. يا شقيت يا رخيص. الباك بيرنرز، مشدودين لبعض وبنناقش بعض بالكومنتات بس ما فيش حاجة بينا. بنسيب النار مش والعة لحد ما نحتاجها، لما علاقتنا الأصلية يحصل فيها مشكلة. شكلك فاهم يا نصة. الدباديب والقلوب الحمراء خلتنا نعيش أحلام وردية قبل الجواز، ونصحى منها على كابوس بعد ما تخلص زهوة الحب وتهدى الهرمونات ونخلص شقلبة وتبتدي بقى مصاريف البيت ومشاكل العيال تبقى هي المواضيع الأساسية اللي بيننا. انت يا عم هتقلقني ليه؟ انت لسه هتقلق يا حيوان؟ ساعتها بتبتدي تظهر التحديات الحقيقية لأي جواز في الوقت ده، زي الزهق وقلة الحب واختلاف الطباع. ده بالإضافة للرغبات اللي ما بقتش متحققة في وسط المطحنة دي، زي الاهتمام والاحترام والجنس. كل ده بيولد إحباط من الجواز، أو ندم على الاختيار أو غضب وغيرها من المشاعر السلبية اللي لو ما قدرناش نواجهها ونلاقي لها حل هتخلق ثقب أسود يجرنا للخيانة. اضربني هذا اشجيني. طبعا في أسباب سنوية للخيانة، زي لحظات الضعف وظروف الخاصة زي السفر لفترة طويلة، أو زيادة دخل الراجل مرة واحدة. عندنا الراجل أول ما ربنا يكرمه أول حاجة يعملها يقول لك عايز أتجوز. نعم يا روح امك. وسواء كان السبب غريزة الراجل اللي اتكلمنا عليها الحلقة اللي فاتت،
او نحنحه والرومانسيه اللي ولعت في الذره. فبمجرد ما بنعرف ان حب حياتنا عمل فينا كده، ده بيصدمنا وبيهز الواقع اللي كنا عايشين ومبسوطين فيه وفاكرين ان احنا متشافين ومتقدرين ومكفيين، ونكتشف فجأة اننا كنا ماشيين ورا سراب، ونحس بالحزن والاكتئاب والغضب والعصبية، ونفقد الثقة في نفسنا وفي اللي حوالينا، ونبتدي نخاف من الوحدة ونبقى عايزين ننتقم، او على الاقل نبعد عن الشخص اللي اذانا. ردود الافعال نتيجة للمشاعر دي بتختلف من شخص للتاني، وممكن توصل احيانا للقتل. بعض الستات وخصوصا في المجتمعات الشرقية بتفضل انها تعمل عبيطة، بتصبر نفسها بانه ملوش الا بيته وعياله، هيلف يلف ويرجع. والستات كتير هتشوفها قوية، بس في الحقيقة هي مش قوية، هي ضعيفة جدا، والوجع اكبر من احتمالها، وبتهرب من المواجهة وخايفة من رد فعله وخراب البيت. في الاول بنبقى هنتجنن، حصل ليه وازاي؟ الاسئلة في الوقت ده مهمة عشان تهدي البركان اللي جوانا وتفهمنا الاسباب اللي خلتنا نهون على الشخص الوحيد اللي اختاره قلبنا. بس ما ينفعش نتعامل مع الخيانة على انها خيانة وخلاص، ونسيب الفضول يسحبنا للتفاصيل اللي توجعنا، بتاعت فين وامتى وازاي وكان احسن مني ولا لا. لاننا كده بنبني سجن لنفسنا هيحبسنا بالليل ويجيب لنا كوابيس ويفكرنا بتفاصيل صعبة ومؤلمة. ده غير انها ممكن تدخل البارتنر بتاعك في ميوت مود، يبطل يرد على الاسئلة بتاعتك او يبتدي يقولك اللي انت عايز تسمعه. لازم ندور على المعلومات اللي تحمينا عشان نقدر ننسى الوجع. اسئلة من نوع عملت كده ليه؟ العلاقة دي كانت فارقة معاك؟ ايه اللي قدرت تقدمهولك؟ عايز تكمل معايا ليه؟ انا اللي فارقة معاك ولا العيال؟ الاسئلة دي مش هتقول لنا ليه بس ده حصل، دي كمان هتعرفنا شكل العلاقة، كانت طويلة ولا قصيرة، انبسط ولا لا، استهلكت قد ايه من مشاعره، هل احنا كنا فارقين معاه وهو بيعمل كده ولا لا، هل كان ممكن تتحول لعلاقة أساسية؟ والسؤال الأصعب اللي بيبقى هيجننا، هل ممكن الخيانة تتكرر ولا لا؟ اسمع يا سيدي، لو الخيانة كانت بسبب الإهمال وقلة المشاعر، ساعتها ما بتبقاش جنسية بس، بيبقى فيها كلام في الحب ومشاعر وكلام في الجنس. لو كانت بسبب الاحتياج للجنس أو الرغبة في التجديد أو الزهق، هتلاقيها جنسية. أكتر أسباب الخيانة اللي تخوف الغضب نتيجة لقلة الاحترام أو الاحتياج العاطفي، لأنها بتؤدي لعلاقات طويلة فيها مواعيد غرامية، وغالبا ما بيخبوش إن في حاجة جديدة في حياتهم، وبيبقوا قاصدين يعملوا كده كنوع من الانتقام، وكأنهم بيقولوا لقينا لك بديل. ولما بيبقوا جاهزين إنهم يحولوا الخيانة لعلاقة أساسية، بيعترفوا مش عشان يريحوا ضميرهم، بيعترفوا عشان يكملوا انتقامهم. الستات أكتر من الرجالة في الاعتراف بالخيانة، وده غالبا بيحصل في 10% من حالات الخيانة. روح يا شيخ الله يعمر بيتك. ده عكس اللي بيخونوا عشان الظروف أو الرغبة في التجديد، بيبقوا كتومين جدا علشان بيبقوا عايزين يرجعوا لحياتهم الطبيعية من غير خسائر. لحد كده مفهوم. البارتنر بتاعك انشغل عنك، أو بطل يبذل مجهود، أو بطل يحبك، أو بطل يحترمك، أو أنت زهقت فبتدور بره. امال حضرتك فاكر ايه يعني؟ إنما اللي مش مفهوم، ليه الناس اللي لسه بيحبوا بعض ومش ناقصهم حاجة بيعملوا كده؟ وأحيانا مع حد عرة أقل بكتير من البارتنر بتاعهم. مش بس كده، ده علاقتهم كمان أحيانا بيبقى فيها حاجات تكسف، لا بتبقى لايقة لا على سنه ولا على مركزه. انا عايز واحده تهزقني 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 تهزقني. ده بالذات مش بيخون عشان ناقصه حاجة، والموضوع بالنسبة له لا سكس ولا حب، هو بيدور على لذة معينة، ممكن يكون جربها قبل كده ومفتقدها زي الرومانسية، أو أول مرة يجربها زي الشقاوة والمراهقة. ومعظم اللي بيعملوا كده بيقولوا إنهم رجعوا يعيشوا من تاني، لأن النشوة اللي بيسببها الدوبامين والأدرينالين والفازوبريسين المسؤولين عن السعادة والمغامرة والحب المرتبطة بالخيانة بتديهم إحساس بلذة لا تقاوم، وممكن توصل أحيانا للإدمان، وده اللي بيخليهم ممكن يكرروا الفعل ده مرة تانية. ارتباط الخيانة بكمية المخ ممكن يفسر إن الباد بويز اللي عندهم مستقبلات الدوبامين أكتر من الطبيعي بيبقوا أقرب للخيانة وتكرارها من غيرهم. الستات كمان اللي عندهم هرمون الحب مستوياته أقل من الطبيعي بيبقى عندهم احتياج عاطفي أكتر، وده ممكن يوصلهم للخيانة ويخليهم يكرروها.
يعني نظرية إن الخيانة طبع دي ممكن تبقى مبنية على أساس علمي. حسبي الله ونعم الوكيل. خمس العلاقات بس اللي بتنتهي بالخيانة، والباقي بيقدر يعدي الموضوع ويكمل. وأحيانا الخيانة بتبقى فرصة جديدة للعلاقة إنها تكمل بشكل أحسن. وسواء قررنا نكمل أو لأ، معرفة الأسباب هتساعدنا نفهم المشاكل الحقيقية للعلاقة علشان نقدر نحل لو عايزين نكمل أو نرتاح لو عايزين نبعد. كله رايح. في الحالتين القرار صعب، وفي مشاعر مش هنعرف نهرب منها زي الحزن والإحساس بالإهانة والإحراج والغضب والرغبة في الانتقام. المشاعر دي هتحتاج ندرب نفسنا إننا نتعامل معاها من غير ما نحاول نتجنبها أو نطنشها علشان تبطل تهاجمنا. ونفس الكلام لو حسينا بمشاعر كويسة ناحية البارتنر بتاعنا، لازم ما نحاولش نخبيها ونعبر عنها ونفهمه إن مش معنى إن إحنا بنعبر عنها إننا سامحناه. بلاش نحكي مشاكلنا على السوشيال ميديا، ولا ناخد قرارات مندفعة، ولا نحاول ننتقم، لأن كل ده مش هيحسسنا إننا كويسين، بالعكس ده هيزود الوجع. لازم ندور على الدعم من اللي حوالينا، مش لازم نحكي ولا نسيب حد ياخد قرارات بالنيابة عنا. كفاية إن احنا نقضي وقت مع ناس بتحبنا بجد. معظم مجهودنا لازم يتركز في إننا نهتم بنفسنا، نرتب يومنا، ونعمل الحاجات اللي بنحبها علشان نقدر نقاوم الاكتئاب ونرمم نفسنا من تاني. طيب لو قررنا نكمل، مين مسؤول يرمم العلاقة اللي اتزلزلت دي؟ طبعا من غير كلام البارتنر الخاين هو المسؤول إنه يرمم العلاقة دي من تاني ويرجع الثقة بينكم. مش محتاجة حاجة يعني. العلاقة المرة دي علشان تبقى أقوى لازم ترجع تتبني على أساسات أقوى من غير مسكنات. تبتدي بالأمانة والاعتراف باللي حصل والاعتراف بالندالة في اللي عمله. ده هيساعد في إنه يعالج التروما اللي حصلت. لازم كمان يبقى عارف إنه محتاج يغير من نفسه ويشتغل عليها، ويبتدي يبذل مجهود جوه العلاقة عشان يبدل الذكريات الوحشة بذكريات كويسة، ويديلك وقتك وما يستعجلكش ويسيبك تسأل وتسأل وتسأل. ولو حاسين إن أنتوا محتاجين مساعدة، الجأوا للمتخصصين اللي هيساعدوكوا تعدوا الوجع، تصلحوا نفسكوا، وتبنوا روابط عاطفية قوية وجديدة بينكم. في تكنيكس كتير بيستعملوها زي الايموشنالي فوكس ثيرابي فور كابلز، وده نتائجه بتوصل ل 75%. احنا مشينا طريق طويل من التطور، ولازم نتعلم نلم نفسنا ونحافظ على العلاقات الحقيقية في حياتنا. بس اهدى شوي، لأن الوقاية خير من العلاج. مش لازم نفضل على طول مراهقين، بس لازم نحافظ على مستوى كويس من الاهتمام بحب، ولازم نحفظ بعض ونسأل على الاحتياجات الأساسية ونلبيها طول الوقت. كنت سيبيه يمسكها يا فوزية. ونحافظ على المشاعر اللي بينا. سيبوا الموبايلات شوية وحافظوا على لياقتكم. روحوا حتت جديدة وجربوا حاجات جديدة وشاركوا بعض كل حاجة. ولو حسيتوا بأي ريد فلاج ما تطنشوش، زي الإحساس بأنكم بعدتوا عن بعض وما بقيتوش بتحكوا كل حاجة وابتديتوا تهربوا من الكلام في مواضيع معينة، أو إن واحد منكم ابتدى يدور على الاهتمام وبيتصرف تصرفات غريبة، زي إنه ابتدي يستظرف مع ناس ما يعرفهمش زي الويتر أو الكاشير مثلا. واجه البارتنر بتاعك بدري بس من غير خناق، وحاول تفهم إحساسه قبل ما الفاس تقع في الراس. أخيرا خليني أقولك إن الدنيا مش مضمونة. خلي بالك من سندك اللي اختاروا قلبك، واعرف إن هو اللي باقيلك. الأهل بيموتوا والعيال بيتجوزوا وانتوا اللي بتفضلوا لبعض. أما الأصيل غرقان والقوي في قوته، بس على الغلبان شيطان ضحك على الكل، والذل كان عنوان نشر الفجور والظلم ما بين بني الإنسان. ولما قبضوا التمن الكل باع وخان، واللي عامل حبيبي على حقيقته بان. شايف الوشوش ألوان.